عمرني ما درت الحلاقة، خوكم مولف بالهيس، عبيدات رمى، عادة زيد عادة زيد عادة زيد عادة زيد. وين اليوم تعلمت الحلاقة، قال لي الشدة ديال المقاس هوك، الصبع هنا والصبع هنا وهرب. واللي خايف منه عايش شي costaud صحيح، هاو يقادني مزيان ووريني الكاميرا الخافيه اش كتسوى، عاد دعاو معايا وصافي. اجي بنتي لي تا مغوفله، نبداو حتى الاولى، عايش عايش عايش، انا نبداو انا. مرحبا، لا حشمنا الله يا ودي. راه ملي كنا ليه في l'Espagne 60 اورو واحد كنحسن لي غير شعره جوج 60 اورو. اخويا هذا كله تحسن لي انا من، ولكن ما تخلعش حتى انا 60 تخلع. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. انت غدير لي غير tour d'oreilles. tour d'oreilles صافي. تا هو مول المحل شريف. انا واحد الشركة كتبت مواد ديال التجميل، مواد ديال الحلاقة، عندنا واحد الجائزة ديال 10 درهم، ولكن مشى كندوروا على الصالونات الا لقينا فيه واحد جوج الخوت، كونوا خوت، فهمتيني؟ جوج خوت؟ جوج خوت، عندنا واحد الجائزة 10 درهم. انا اسمح لي، الو، انا في الصالون، واحد الصالون. ايه سمعت الله. الحاج محمد. الحاج محمد القدامي. القدامي مشرف. وتعاون معايا، انا راه عندي واحد المشكل كتسالني مليون ونص، ودافع واحد الشيء غيدوزو لي نهار اثنين المحكمة، الله يرحم لك على الوالدين ما دير معايا. انا كاينه القضية اخويا، الا ما لقيناش انا غادي نجي عندك. اش قلت له شريف؟ نعم اخويا. نعم. دابا لقيتيني نيت مشغول مع الاخ ديالي، نيت كنحس ليه وقال لي بغا يمشي. الاخ الكبير ديالو. صافي سماك الله شريف. السي مصطفى. السي مصطفى مصرفين، هي والاخ الحاج محمد القدامي استاذ. الحاج مصرفين. ماشي مجموعين ومريحين هنايا. كتبان لي شوية. البرج ديالك شنو؟ شنو البرج ديال الاخ ديالك؟ هو سميتو قوس. قوس هو راه عارفو. قوس هو راه عارفو خويا، الله يخلي لي زعما خا واحد الدنيا الله يرحمه. واش غادي دير مع بنادم؟ راه ما دير معاه حتى حاجة. راه شي 3 سنين مع كنت اصلا شوية بحال راسي تزعزع عليا. شنو الحاجة اللي كتجمعكم بجوج؟ الهواية هي الرياضة. حنا الرياضة، هو كيكتب على الرياضة بزاف. الرياضة على تخصص الرياضة، يعني كتشاركوا هواية وحده. الرياضة فيها بزاف. هي الرياضة. شنو الرياضة؟ الرياضة الوطنية عامة، حنا كره القدم، كره اليد، كره السلة، كاع الرياضات حنا مبليين. لا شنو الهواية اللي زعما اللي عزيزه عليك؟ سميتو كرة القدم. كرة القدم الماكلة، الكسكسو راه معروف كيموت على الكسكسو الحاج. ايوا هو نهار الجمعة انا ضروري كنجمعوا مع الوالدين ونديروا كسكسو، كاين هادشي الحاج كل جمعة كل جمعة كل جمعة. ماشي زعما. وشنو عز على الاخ سي مصطفى؟ هذا فاضحنا بالرفيسة. زيادية الرفيسة، فهمتي؟ دابا تزادينا بن سليمان كنقولوا الزيادية بن سليمان. الرفيسة. وشنو اللي ماشي عليا سي الحاج؟ انت دابا بحال ربيتي بان لي الا حطيتي لي الخليع يهرب. هو هذاك الخليع. حطيتي لي ما والو. واش كاين شي سبب على هذا الشيء ولا غير ما كيبغيش وصافي؟ ما تيحملش الريحة ديالو. كان فيا الخوف ملي كنت صغير وبقات هذاك الخليع، كنسمع الخليع كنت خليع. وعندكم شي خوت اخرين ولا غير نتوما؟ لا غير حنا بجوج. غير نتوما بجوج، ما كاين لا بنات؟ لا حنا بجوج، الوالدة ما ولدتش لنا البنات، حنا انا والاخ. سيدي مزيان الحمد لله. وشنو تقدر تقول لنا شنو هو البرج ديال الاخ ديالك؟ انت فين بانت لك اصاحبي المشطه قبيلة حطيتها هنايا؟ ها هي صافي. قلنا البرج ديال الاخ ديالك. هو ما عندوش مع الحوت، والبرج ديالو الحوت. الحوت. والبرج ديال الاخ سي مصطفى؟ برج السرطان. على قبيلتنا كتبانوا لي الشبه كاين. الشبه كبير، مازال راه مع العينين انا شوية ديالها. شوف ها انت فوتوكوبي انا وياك. سميتو كرة القدم. كرة القدم هو البرج على كرة القدم. كلشي عزيز عليا. واخا سيدي مبروك عليكم الشاك. الله يحفظك عليكم بزاف. سلامتك الله يبارك فيك خويا. الا كان ممكن. الله يحفظك الله يحفظك. ما كاين حتى مشكل. الله يحفظك. حتى من بعد نديرو صوره جماعية مع l'équipe. الا كان ممكن تعطونا غير فوتوكوبي ديال les cartes ديالكم، بطاقة les cartes ماشي مشكل، غير نديرو فوتوكوبي صافي. ما جبتهاش معاك شي حاجة permis. اخويا هو راه ما حالكتاش. لا حنا ما شاكينش في هاد القضية، تبارك الله بعقولكم وداك الشيء ما شاكينش. ما تعطيونا غير باش تبقى في ال dossier وصافي. عندي في ال portable مصور انا وياه، كنت مصور انا وياه في ال portable راه عندنا ماشي. عطيها لي. لا نسخه من الحل من ال permis ولا la carte. ما كاين اي وثيقة اي وثيقة. ما هزش معايا البسطام، خرجت ما هزيتش معايا البسطام. تعطيها هو من هنا من هنا. تنقولوا لها اجي نجوجو، كندبروك على بنت الناس، نخطبوها لك، كل العرس على حسابي، كلشي على حسابي. باقي العقل طايش وصافي. دابا هذيك رفاقه رفاقه ديما مرافق ليا. لكن راه شفنا هذيك الدريه اللي قلت لك على البارح اللي باش نشعر معك. واسر بها سيدي، راه نهار من دابا قدام السيدة هو تا هو يمشي يخطب معايا. يا قول لي، ولكن لا بغينا دابا تعطيونا ذاك بالبطائق ديالكم فوتوكوبي ديال la carte nationale باش نديرو في ال dossier، ماشي باش عارف يعني كنقولوا جينا عند جوج ديال الخوت وعندنا واحد باش نسلموكم الشاك ديالكم. درنا الفوتوكوبي. اش بيني وبينك اسيدي؟ اسيدي راه خويا ما نعرفو. لا لا شنو؟ ايوا جا قال لك انا اول خطره شفتو. هو عز عليه الانفعال من صغره. لا عندك نقمعوا معاه. لا الشيطان. لا تشريف. اش لحقنا الحاج راك معقل. اسيدي ما نعرفش انا باغي نعطي نعاونو، سحبني راجل معقول. واش كتسكن هنا؟ كنسكن هنا. فين بالضبط؟ هنا نيت اسماعيل. الدار قريبه، ساكن هنا قريبه؟ قريبه هنا في النهضة. لا ماشي النهضة. النهضة ما عرفتش فين ساكن. النهضة راك في النهضة. قلت لي سمعنا. لا قلت لك النهضة ما سمعتش مزيان. ايوا شوف شي واحد تمشي تجي لنا وثائق. نصيفط شي واحد في الدراري ولكن ما عرفت ما كاينش الدري خوك الصغير يتسخر بينا. لا ما كاينش باقي. شنو المستوى ديال الدراسي ديال خوك؟ شنو قرا؟ شوف خويا صافي غنحبسوا هادشي كامل. ياك لاباس؟ شنو واقع شي؟ خويا هذا راه ما خويا ما حتى شي حاجة. دخلت هنا مشيت خرجت دويتي في التليفون قال لي غنضربوا عليه، يقولوا لي خوت نضربوا 10000 درهم وداك الشيء. انا خويا ما باغي والو. كيشير معاك. انت ريح اصاحبي، ما بقيتش باغي والو انا صاحبي. انت ما غنسمعكش، بقيت باغي حتى شي حاجة. تجبد لينا المشاكل. اسي مصطفى اسي مصطفى. شوف هذا راه ما خويا ما حتى شي حاجة. واش ما بيني وبينه والو. واش تخربيه؟ طلبني قال لي دير معايا، قال لي ناخذ غير بوحدي، قال لي انا نمثل معاك. راكم مسجلين انك كتقول لي خويا ولا حتى شي غيصيفطنا اصاحبي. انت نصيفط راه مسجل كلشي. عطيني غير الرقم ديال التليفون ديال الاخ ديالك تنتصلوا بك من بعد. قول لي الرقم. انت قيد، راه هو قيد تماك. لا الرقم ديال مقيد، هو قيد الرقم ديال الاخ ديالك. خليه هو يقول لي الرقم ديالك. خليه يقول لي سيدي. قول لي الرقم ديال الاخ. قول لي لا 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 قول لي الرقم ديال الاخ ديالك. ديال الاخ ديال درتي ديك النمرة الجديدة ولا باقا القديمة؟ لا لا الله يخليك الله يخليك قول الرقم ديالك. اش درتي القديمة؟ ما يمكنش اخر ما عرفش النمرة ديالو. خويا راه كيبدل النمرات هذا. قلنا النمرة القديمة ديالو اللي كانت عنده اللي كتصل بيه. راه بدل النمرات، راه شحال هذه من النمرة هو كيديرها. وانت من مليون صدعتينا انت قاد لينا خلينا نصاوبوا شغلنا قبل نمشيو، وحنا جينا عند المحل هنا انا بغينا نصاوبوا شعرنا وانت تقول لي 100 درهم ديالها في جيبك ما عرفتش. انت من 100 درهم، انت واش مسطيت من 5000 درهم هوديت 100 درهم. دابا انتوما الحقيقة حنا عارفينكم ماشي خوت، وحنا الطاقم ديال الكاميرا الخفية. صافي اعترف ما بقيتش باغي.